السلام عليكم l'équipe، مساء الخير عليكم. اجي اه جاية القيامة، جاية، او جاي جديد ان شاء الله. سنانا نهار السبت ان شاء الله، فلاشر سكاي برود فيتيرينغ مع خونا كوفس فوفا طورينو شاب بلال حبيبي، انتاج سكاي برود طارق حشمان حبيبي، dédicace ليكم كامل. بالحراقة la France هادي يا خويا، هادي يا حبيبي. او جاي جديد، او جاي جديد، شغل مليح يطول ان شاء الله. L'équipe حبيت نهضر برك نلحق واحد ال message. الناس، كاين ناس راهي طايحة gangsta وطايحه شغل رابيت وما رابيت، وقت توباك وقت كذا. نعرفك راجل خويا، انا نعرف واحد rappeur يا خويا يعالج قضية ولا يتبنى قضية، يبدا بحاجة اللي تقيس اللي شغل حاجة اللي داخله في ال principe وداخله في اعلامنا كامل، وحاجه اللي تقيس كاع الجزائريين، كيما القضية تاع نايل، الله يرحمه. Normalement واحد اللي طايح مقود في الغربة ولا كذا ويسب الله هنا، طايح يسب في الناس ويسب في كذا. نعرفك انت شغل صح gangsta ولا انت صح rappeur يا خويا، طيح la police اللي clash اللي قتلوا النايل. كي طيح la police اللي clash اللي قتلوا النايل، انا الاول نجي نكرمك حبيبي. فاهم؟ تبناوش قضية غير على مصالحكم الشخصية. نتوما كاع عملاء وكاع خونه تاع الوطن من بكري ومعروفين. وتحية لكاع الرجال، وحنا رجال نكرموهم ونكبروا بهم، واللي فهم فهم واللي ما فهمش يجي نهار ويفهم، ونموتوا عليكم. وراه جاي جديد ان شاء الله خوتي les hommes. بلال خويا العزيز، نهار طيحوا لنا la police تاع اللي قتلوا النايل تماك تولوا رجال. السلام عليكم.